تحت. شبيهم جمهوري اليوم. وائل، تنجم خويا نمشيو للمسابقه بابا؟ لا لا، هذا على خاطر كنت جمهوري بالرسمي باش نعطيك تختار لي زوز نوامر من 1 ل 40، او الناس الكل ملمومه بحذنا نوامرهم عندهم، وانت اللي باش تختار لي زوز نوامر. 22. 22، شكون نمر 22؟ شخص اثنين، شكون 22؟ ايش اخويا؟ وبما انه الوالده مولودة le 4، نختار رقم 11. C'est bien. قال لكم جعفور بما انه الوالدة مولودة le 4، donc باش نختار رقم 11. شكون رقم 11؟ الساعة تاع le 4. مرحبا، نعدي لك 22 قبل من بعد ال 11. هات 22 بابا. او معك. يا ربي عالي، يا ربي عالي، يا ربي عالي. بخير. صباح النور بابا. لاباس عليك؟ هاك هاو اسمع، من غير ما تشنق، انت تو انت راك ربحت. يرحم والديك. اخرج منها، ليه ليه تلف الجرة le maximum من غير فرحه. انت راك ما تهربش، ما تهربش، تلف le maximum. قول لي عايشك سي جعفر، نتقابلوا في ساعة سعيده، اسكت على روحك. ربحت غلط، تعطي. ربحت، انت ربحت. ابعد ابعد شويه، عدي لي الاخر numéro 11 بعدك. اي بعدين. عديه وقول له يتلف، قول له قال لك جعفر تلف، راك ربحت. قال لك جعفر تلف. صباح النور بابا الغالي. طيب عايشك، انا كسعد. ان شاء الله نهارك مبروك بابا. انت زاد ربحت، تلف من غير ما تشلق، ربحت، راك ربحت ربحت. سيداتي سادتي، هذوما الزوز رابحين. مبروك اصدقائنا انتم اللي مشيتوا بحذانا ل Samsung Brand Shop Centre Urban Nord، ربحتوا معانا زوز تليفونات Samsung J110، قيمة الواحد منهم 259 دينار. ان شاء الله مبروك اصدقائنا، نهاركم اسعد.